هيفضل نادي القرن، هيفضل النادي الاهلي، هيفضل النادي العالمي، هيفضل النادي اللي مشرفنا في كل حته. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا وسهلا على كل محبينا ومتابعينا على قناه حائط صد اهلاوي، اللي صوتها صوت كل اهلاوي. عاملين ايه احسن ناس، يا احسن متابعين، يا احسن ناس محترمين، يا احسن اهلاويه في الكون. اول حاجه، اذا عجبك الفيديو اشترك في القناه وتفعل زر الجرس الكل، وتشرفنا بتعليقك في القناه، وما تنساش لايكك المتين، لايكك المتين مهم، واحنا خصوصا في بدايه المشوار اليوتيوب. هنبدا بصحيفه مارس الاسبانيه، او صحيفه مارك الاسبانيه. عملت تقرير عظمه، عملت تقرير مشرف للنادي الاهلي الكبير، النادي الاهلي العظيم اللي مشرف القاره الافريقيه والعربيه كلها. ريال مدريد سيصل الرباط، بيقولوا كده، ريال مدريد سيصل الرباط اليوم بلا راحه، وفي انتظار 11 محارب مصري قادرين على ان يجعلوا مهمه الريال للوصول الى نهائي كاس العالم للانديه صعبه للغايه، حيث يعتبر النادي الاهلي علامه بارزه في تاريخ بطولات كاس العالم للانديه، وانه الاكثر مشاركه في جميع مباريات البطوله ب20 مباراه في 8 مشاركات. وهذا ليس بغريب على الاهلي، ملك افريقيا والمتوج ب10 القاب لدوري ابطال افريقيا، ضعف منافسه التقليدي ب5 ألقاب فقط. الأهلي لديه الكثير من الخبرات في هذه البطولة، والحاصل على المركز الثالث بها في العام الماضي، والذي لديه الكثير من اللاعبين المميزين على المستوى الدولي، سواء في منتخب مصر أو منتخبات أفريقيا أخرى. شرف النادي الأهلي بيشرفنا وفي كل حتة، ورافع راسنا، ورافع راس الكرة المصرية، ورافع راس جماهيره دايما. يا رب الأهلي في العالي في العالي. دي بيقول لك كمان الحتة بقى، في حتة كده سسبنس، وحتة ايه الخمس ألقاب، يعني حتة كده على الزمالك. روح بقى يا ضاضة، قول دي مؤامرة معمولة علينا من نادي ريال مدريد. تمام. وكمان السجال اللي حصل بين خالد الغندور ومحامي الأستاذ محمد رشوان، القضية دي تعبير الكابتن الأستاذ محمد رشوان بيقول له القضية دي تعبير جميل عن هدف استثنائي انت نفسك استخدمته 1000 مرة على صفحتك، محدش قالك حاجة، دلوقتي بقى وحش وجخة، شيء غريب جدا. فرغندور بيرد عليه تمام، كلام سليم، بس كان بيتقال القضية يعني بطولة، مش ماتش عادي، مش ماتش عادي. ثانيا قفشة مش هو اللي احرز الهدف على قد فهمي. فبقول له ايه صح يا كابتن؟ ده الكابتن، ده الاستاذ محمد رشوان علي، الاستاذ محمد رشوان بيرد عليه بيقول له صح يا كابتن خالد، صدقت، على قد فهم للكورة المصرية. يعني اضرب بقى، هي دي القضية بجد، هي دي القضية، هي دي يعني الأستاذ محمد رشوان شلوحه، شلوحه بجد. بس هو فعلا مش بيفهم، يعني عارف ان قفشه هو اللي شاط الكوره، افهم بقى يا اخي، قفشه هو اللي عمل مجهود على الكوره وعمل كل حاجه في الكوره، بس هم هيفضلوا مغيبين وهيفضلوا تعبانين. طيب، في واحد تاني مع الاسف محسوب على النادي الاهلي، اسمه علاء ابراهيم. هقول لكم دلوقتي قال ايه. علاء ابراهيم بيقول لك مشكله قفشه انه حاسس نفسه نجم، وهو لعيب عادي. عامل ايه، عمل ايه يعني؟ ما عملش حاجه، عمل قضيه ممكن، بس عمل ايه يعني؟ النادي الاهلي عمل ايه للنادي الاهلي من ساعه ما دخل النادي؟ وياما لعيبه احرزوا اهداف تاريخيه وعادي يعني. طب وانت زعلان ليه؟ هو ليه شغل النفسنه؟ ليه شغل النفسنه؟ افهم يعني. انت عندك كميه التهابات، وعندك نفسنا كده من جوه مش مظبوطه. علاء ابراهيم اللي كان في يوم من الايام مع الاسف بيلعب في النادي الاهلي، ما تعرفش العيال دي اما بتطلع بره وتبعد عن الساحه، فلازم عشان يرجع الساحه تاني لازم يتكلم عن حد مهم، فهيتكلم عن مين؟ هيتكلم عن الاهلي عشان يبان ويظهر. بس هي دي هي دي، هو ده كله، هو ده كله. بقول لك جيل الاهلي الحالي لا يوجد به نجم، لا يوجد به نجم، واحمد عبد القادر محتاج شلوت علشان يفوق. الله، دي حمله بقى، دي حمله ممنهجه على الاهلي بقى. ولا نخش بقى في نظريه المؤامره؟ اولا يا عم علاء، كل لعيبه الاهلي نجوم،
تمام. وفعلا يعني انا مش هنسى الله يرحمه الكابتن صالح سليم. الكابتن صالح سليم يوم ماتش السوبر السعودي شتمك لما ضيعت الانفراد لو تفتكر. احنا فاكرين مش ناسيين، احنا فاكرين مش ناسيين. ده انت كنت يا ابني في ماتش ريال مدريد الودي اللي الاهلي كسبه هنا 1-0 كنت احتياطي، وجوزيه نزلك كده شويه. في ايه يا حبيبي؟ في ايه مالك؟ انت تعبان في عقلك ولا ايه؟ الالتهابات واللحميه تعبينك قوي. الالتهابات واللحميه تعبينك قوي. طيب نخش بقى، خلي بالكم معانا كمان الفيديو المسرب بتاع مرتضى منصور اللي كان فيه في اتحاد الكوره، وشوفوا عمل ايه. عمل ايه في اتحاد الكوره عشان تعرف ان بلدك تعبانه. يعني الراجل ده يتحبس وش، الراجل ده يتحبس وش. بس ده لو عندك حد، ده انت لو عندك حد وفي قانون في البلد يقول ان اللي بيحصل ده او اتحاد كوره محترم. اسمعوا اسمعوا الراجل بصوا يا عيني قاعد بريء ازاي وقاعد مؤدب. ليه؟ عشان هو بيتصور، هو عارف ان هو اللي بيصور، هو اللي بيصور الفيديو. ما لقيتش عمل بيان ونزله ما اعرفش على الصفحه الرسميه بتاعت الكروب ان هو ما عملش ايه بقى؟ ما لقيتش. طب كويس ماشي. بس انا خلي بالك انا ما بتكلمش انا بقى اهو. مين اللي نزل؟ حد صحفي بيقول لي مش عارف صحفي جبت على قدامك انا كله واقف سبحان الله مش كله واقف محمله يبقى ينزل ازاي بقى؟ مين اللي نزله؟ لا لسه مفيش حاجه. لا ما نزلتش حاجه، ما ينفعش ينزل كده يا جدع. بس انا معايا نوم النت معلق بعمل ريفريش وبشوف واحد داخل عينه نفسه ما نزلتش حاجه. هو الاتحاد اللي يقول مش هيلعب الا مصري هو اللي بيعمل مشكله مش هيلعب. شايفين؟ سامعين؟ بصوا بيبص على الكاميرا. هو الراجل عارف بيصور وعارف، هو اهو بيصور وعارف، بيصور عارف ان هو بيصور وقاعد مؤدب وهادي وكيوت وكأنه مفيش حاجه خالص. طب كويس ماشي. بس انا خلي بالك انا ما بتكلمش انا بقى اهو. مين اللي نزل؟ حد صحفي بيقول لي طب مش عارف صحفي جبت على قدامك انا كله واقف سبحان الله مش كله واقف محمله يبقى ينزل ازاي بقى؟ مين اللي نزله؟ لا لسه مفيش حاجه. لا ما نزلتش حاجه، ما ينفعش ينزل كده يا جدع. بس انا معايا نوم النت معلق بعمل ريفريش وبشوف واحد داخل عينه نفسه. مع الفاشل وليد العطار وقف له انتباه. طبعا ما ده الباشا يقدر يتكلم معاه، ما يقدرش لانه خايف يلسوعه. هو مرتضى منصور بيلسوع ومرتضى منصور بيضرب. بس لو انت في بلد ما ينفعش في اتحاد الكوره ان يحصل تصوير. ما ينفعش انت في اتحاد كوره، يعني ازاي تخش تصور؟ ازاي؟ ده كلام يا جماعه، ده كلام. وليد العطار الفاسد اللي كان سبب في ان الاهلي يضيع منه بطوله افريقيا وخد الجواب واخفاه. وبيعمل ايه؟ مقعده جوه وعادي وفري يا باشا ومديله التحيه وواقف طبعا خايف. هيعمل ايه اكتر من كده يعني؟ المفروض ده مش فيه مساءله قانونيه. هتقول لي مساءله قانونيه على ايه؟ لا ما هو اللي مصور. مرتضى منصور مش غبي، عارف هو بيعمل ايه. ويقول لك ايه النادي الاهلي اللي ماشي غلط او النادي الاهلي فين اللي ماشي غلط؟ فين النادي الاهلي اللي ماشي غلط؟ ده انتوا لو تمشوا ربع اللي النادي الاهلي يمشوا اللي بيعمله او بيمشيه وتسلكوا كده من جوه ما كانش كل ده حصل. ما كانش كل ده حصل. الاستاذ العمري فاروق بيقول لك لا يوجد مديونيه علينا لاتحاد الكوره في الوقت الحالي. انهينا ملف مديونيه اتحاد الكوره خلال 24 ساعه وكل المديونيات كانت 5 مليون جنيه وكنا واخدين قرار بانهاء الملف قبل بدايه فتره القيد. اهو
الكابتن الاستاذ العمار فاروق محترم، عشان الاهلي كيان محترم. هي اداره الاهلي كده، هي دي الاداره. شبانة الاهلي يا ساده مصدر السعاده للمصريين في دوري المدارس او الجامعات اللي بيلعبوه زي ما بيقولوا. ده احساس منطقي، لان الاهلي اللي بيعمله هو اللي مش منطقي، ومحدش يقدر يعمله غير الاهلي. طبعا يا استاذ محمد، هيقولوا عليك دلوقتي ان انت اهلاوي، هيقولوا عليك ان انت اهلاوي عشان بتقول كلمه حق، هيقولوا عليك ان انت اهلاوي. الزملكاويه هيقولوا عليك كده. الاستاذ العمر فوق بيقول لك احنا رجاله، احنا رجال الدوله. بص بقى الاحترام والادب، احنا رجال الدوله لا نرد على الاساءات. احنا رجال الدوله مش هنرد على الاساءات الموجهه لاداره الاهلي، احنا بنرد بالعمل. ايوه التاني يطلع يتكلم ويقول اللي هو عايزه، لكن الاهلي شغال في صمت. الاهلي شغال في صمت. الاهلي كبير بابنائه وبرئيسه وبمجلس ادارته، وبمجلس ادارته اللي هو اسطورتها الخلوق محمود الخطيب المحترم. الحضري قال لي ميكالي كلم لي بركات. ده على موضوع طبعا الحضري وهروب الحضري اللي احنا اتكلمنا عليه في الفيديو اللي فات. في فيديو الصبح اتحاد الكرة هنا يتعامل مع الحضري مرة تانية. عشان تعرفوا ان الاهلي كان عارف هو بيعمل ايه. ما تعلمتوش ليه من الاهلي؟ ما تتعلموا، مش عيب؟ يا خبر ابيض يا جدعان، الاهلي هيتعب ريال مدريد معنويات قفشه في السماء. ده تعليق كريم حسن شحاته المحترم. الاهلي فرقه كبيره، عنده معنويات وعنده شحنه، وان شاء الله الاهلي كل ده يكمل بالفوز ان شاء الله. واهم حاجه عندنا ان الاهلي يلعب من غير ضغوط ومن غير اي معنى، من غير اي حاجه خالص. انزل العب واعمل اللي عليك، والنتيجه بقى دي بتاعت ربنا. بس طبعا بنتمنى ان شاء الله ان الاهلي يفوز، والواحد عنده احساس ان الاهلي ان شاء الله هيعملها ويوصل للنهائي عشان الحرقان يزيد. بركات اول ما ركزنا مع ريال مدريد الفرقه خسرت وعندها اصابات كتير. الحمد لله. ايه يا بركات؟ طب وانت زعلان ليه؟ زعلان ليه يا بركات؟ لا اله الا الله. هنركز اكتر معاه، لو ده اللي مزعلك هنركز اكتر يعني. طب احنا ركزنا مع الزمالك لما خسر مثلا؟ يا بركات اللي انت بتقوله ده. شبانة اتوقع تطور كبير في مستوى سافيو بعد كأس العالم، وكولر اداله درس عمره. كولر عنده ما شاء الله فكر، بيقعد مع اللعيبه، بيعرف يقرا اللعيبه، بيعرف يطلع من اللعيبه كل اللي جواه. واحنا شفنا بيرستاو كمان ايه اللي حصل معاه. اتغير بيرستاو، اداؤه اتغير وبقى في الاحسن. وقلت قبل كده ان برضو سبب في رجوع كهربا لمستواه اكتر كان كولر ان كهربا الفتره اللي فاتت دي مع التدريبات اللي كان بيعملها والمباريات اللي كان بيلعبها مع الناشئين دي فرقت معاه. وكل ده برضو يرجع للمدرب يا جدعان، لان المدرب له دور كبير قوي، جمهور الاهلي واقف مع فريقه علشان بيكسب، وغير كده مش موجود. وشبانه بيقول له معاك حق، لاننا ما شفناش قبل كده الاهلي ما بيكسبش. طبعا هو بيرد على احمد الخضري. يا عم العيب عليك انتوا مالكوا؟ ركزوا بقى. نفسي حد من الزملكاويه ما يجيبش سيره الاهلي، يخليه في فرقته. والله يخليك في فرقتك، شوف فرقتك فيها ايه وصلحه. ده لو تعرف تصلحه. ده انتوا خدتوا يا عم سنتين، ده انتوا خدتوا 2 دوري وكاس، وحسستونا ان انتوا اللي خدتوا كاس العالم للانديه. احمد الخضري بحث الاهلي على ادارته واداره النادي بكابتن الخطيب هي البطل حقيقي لنجاحات الفريق. طبعا ودايما من نجاح لنجاح. هاني حتحوت بيقول لك اتحاد الكره مستني الزمالك يشتكي للفيفا علشان الاتحاد خايفين يقولوا عليهم جابوا ورا الاسماعيلي اي صفقاته بدون ما يدفع علشان الوزير دفع. بص اللي جاب كده الكافيه دي كلها من الاول ومن ناحيه مرتضى منصور لسانه، هو اللي عمل فيه كده ووصل الموضوع للدرجه دي وكبرت اكتر.
امام عاشور ما كانش عايز يمشي. شفتوا بقى احمد الخضري والاضحوكه بقول لك امام عاشور ما كانش عايز يمشي من الزمالك زي ما الاداره قالت. ازاي؟ ازاي؟ بطلوا بقى، بطلوا الكلام اللي انتوا بتقولوه ده. ده ما صدق. ده امام عاشور اتكتب له عمر جديد ان هو مشي والله. انتوا عالم فظيع. الاهلي طمع جماهيره في الفوز على ريال مدريد. لا، الاهلي معود جماهيره على الفوز على طول، سواء ريال مدريد او غيره، مع اختلافنا طبعا مع الامكانيات وكله. يعني إيه اللي انت بتقوله ده؟ ريال مدريد على دماغنا، وفرقه بنحترمها وبنقدرها، وفرقه لها تاريخ، وبنقول فرقه عالميه 100%، مش محتاجه ان احنا نقول. احنا اغلبيتنا بيشجع الريال وبرشلونه. في ايه اللي انت بتقوله ده يا عم؟ ايه اللي انت بتقوله ده؟ الاهلي على طول معود جماهيره على الفوز. طب ولو كسبنا ريال مدريد هتطلعوا تقولوا ايه؟ هتقولوا مش هي دي ريال مدريد، ده الصف التاني، ده الاشبال؟ مش هتطلعوا تقولوا كده؟ لا حول الله يا رب، لا حول الله يا رب. ناس تعبانه. اسمع بقى الاضحوكه دي، اسمع الاضحوكه دي. صبحي عبد السلام صاحب قناه واحد من الناس اللي بتقعد على مصطبه قناه الزمالك، بيقول لك الخطيب هو من يدير اتحاد الكوره، البيان بتاع قيد الزمالك هو اللي كاتبه، وبيروح اتحاد الكوره يكتب بايده الماتشات ويختار الماتشات السهله والعقوبات كمان لكل انديه مصر. امال ايه؟ امال ايه يا حبيبي؟ طبعا ده الخطيب هو اللي بيروح، وهو اللي بيروح اتحاد الكوره، وهو اللي بيصور، وهو اللي بيروح يتاخر على قيد اللاعبين وعايز يأيدهم بالعافيه. امال انتوا خليتوا للبلطجي بتاعكوا ايه؟ امال انتوا خليتوا لرئيس ناديكوا ايه؟ شفتوا اهو كل اللي بيقعد على قناه الزمالك بيبقى ايه؟ لازم يقول اللي هم عايزينه. دي يا باشا روشتة محطوطه ان انت هتقولها، فهتقول كده ولا مش هتاخد كتمنص؟ الكتمنز بتاعك بتاع اخر الشهر، قول اللي احنا عايزينه عشان ايه؟ تبقى حبيبنا. خش قطع في الخطيب وقول عليه اي كلام عشان ايه؟ تنفع معانا وتبقى صاحبي وحبيبي بكفاءة. هو كده الخطيب هيفضل عامل لكم حرقان، هيفضل عامل ليك ورئيسك حرقان، هيفضل عامل ليكوا كلكوا وتعبكوا كلكوا. احمد جمال بيقول لك النادي الاهلي العظيم اللي مشرف الكره المصريه والافريقيه، وانا بقول الكلام ده لان اتربيت على مشهد منتخب بالاهلي والزمالك هم بيلعبوا ريال مدريد في الستينات. هل وقتها كان في مشكله بين الاهلي والزمالك؟ فطبيعي اي نادي مصري يلاعب ريال مدريد بيشرف الكره المصريه، والاهلي لها كل الدعم. انا بقول لكل اللي في قلبي، مش نفاق ولا مجامله. في ناس تانية ممكن ما تقولش كده عشان المنافسه وما تعليش الاهلي ويتحرجوا، لكن الاهلي في كاس العالم للانديه هيلاعب ريال مدريد ماتش عظيم يوم الاربعاء. طيب دلوقتي يا عم احمد جمال، لو انت كنت في قناة الزمالك كنت هتقول كده؟ انت المفروض راجل بتقدم برنامج، ها؟ المفروض ان انت راجل بتقدم برنامج، فبتقدم نفسك للناس. الناس هتصدقك ازاي؟ انت كنت في قناة الزمالك، كنت ماشي على هوا مرتضى وعلى اللي بيقولوه وكنت بتطلع توراته في إدارة الأهلي وفي النادي، وطبعا بالأخص بقى بالذكر كمان كابتن محمود الخطيب، ده حدث ولا حرج ولحد دلوقتي شغال. يا احمد يا جمال، هي بتعيشها مرة واحدة، يا تعيش محترم يا تعيش بكرامتك. خليك ما تبقاش على الجنبين، ما تبقاش هنا ولا هنا. يعني ايه؟ خليك لنفسك، اعمل كرامة ليك ولنفسك ولشخصيتك، عشان يا ابني الكلمة اللي تقولها الناس تصدقك. انت كده محدش هيصدقك. انت طالع هنا شويه تقول وطالع هنا شويه تقول، ولو كنت على قناه الزمالك ما كنتش هتقدر تقول كده. لو انت على قناه الزمالك مش هتقدر تطلع تقول اللي انت بتقوله ده. فيا ريت الناس مش مغيبه، الناس فاهمه ده ايه وده ايه وده ايه. ها، زي بتوع قناه الزمالك دلوقتي طالعين ايه؟ يقول لك ايه؟ اللي بيدير اتحاد الكره الخطيب. عادي، حلو قوي زي الفل. وهم بعد كده يقول لك ايه؟ لا ده لو هم في مكانك دلوقتي ما كانوش هيقولوا كده. كدرديري وعبد سلام ومش عارف مين والناس الكتير قوي ومحمد رجبولا، كل دول الزياطين والطبالين دول كلهم هيطلعوا يقولوا كده. يا صاحبي انا خلصت حلقتي. لو عجبتك الحلقه استاذنك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتشير حلقه في كل مكان، وتشرفني بتعليقك في القناه. واشوفكم على فيديو جديد على قناتكم، قناه حائط صد اهلاوي، اللي صوتها صوت كل اهلاوي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.